مبارك اسم يسوع. مبارك اسم يسوع. آمين. لإلهنا كل السلطان وكل المجد وكل البركة. إلهنا الحاضر في الوسط عندما نعلي اسم ربنا يسوع المسيح. ولا مرة فشلنا، ولا مرة بخل علينا بأنه يحضر إلى هذا المكان، ولا مرة بخل بأنه يجي ويلمس كل قلب رفع اسم الرب من كل ذاته. أمين؟ فبما أنه عليت اسم الرب من قلبك، وبما أنه سبحت اسم الرب من قلبك، فثق أنه إلهك موجود في هذا المكان ليباركك بركة عجيبة. أمين؟ هاليلويا. اليوم راح اخذ الموعظة من مكان ثاني. في يوم من الأيام في الجزء الأول من هذه الموعظة حكيت عن التلاميذ اللي ما فهموا من هو يسوع. تلاميذ ما فهموا من هو يسوع إلى أن سوى شيء معين في حياتهم. والقصة موجودة في مرقس 6 في العدد 45. الموعظة ما راح تكون من هذا المكان، لكن دائما راح أشهد عن هذا المكان شنو هو اللي صار. اسمعوا وياي قبل ما نجي إلى قراءة كلمة الرب شنو اللي صار مع التلاميذ في هذه الأوقات. الرب كان قد حول الماء إلى خمر، وكان قد شفى رجل من حاشية الملك، وكان قد بارك في الصيد وأعلن أنه هو الخالق وممكن يضع الأسماك في أي مكان. كان قد شفى الأبرص من لعنة البرص، لعنة الخطيئة، وشفى مفلوج في بيت حسة ومفلوج آخر. وكان أيضا قد أحيا ابن أرملة، أحيا، أعطى حياة جديدة. كان يسوع قد هدأ عاصفة، طرد أرواح، أحيا ابنة يايروس، شفى نازفة الدم، شفى أعميين وأخرس، أطعم 5000 ب5 خبزات وسمكتين. في نفس الوقت يجون التلاميذ في وسط القصة اللي راح أقراها ويحكون أنه بهتوا ولم يعلموا من هو. تعرفون عن أي قصة أنا أحكي؟ عن قصة السفينة المعذبة، عن القصة اللي فيها إبليس قد وشوش لأذهان التلاميذ أنه أنتم راح تغرقون، الرب يسوع مو وياكم. ففي مرقس 6 نشوف بالعدد 45 أنه قد ألزم تلاميذه أن يدخلوا إلى السفينة حتى يأخذهم وين؟ إلى العبر. ما راح أقرأ القصة كلها، لكنه اللي صار إنه التلاميذ في وسط البحر معذبين يا شعب، والتلاميذ يباعون وين يسوع؟ يسوع ماكو. وفجأة يظهر يسوع لهم ماشيا على الماء. أمين؟ لما نروح على متى والإصحاح 14 نفس القصة مكررة. مرقس 6 ومتى 14 العدد 22. وللوقت ألزم يسوع تلاميذه أن يدخلوا السفينة. متى 14 العدد 22. للوقت ألزم يسوع تلاميذه أن يدخلوا السفينة ويسبقوه إلى العبر حتى يصرف الجموع. وبعدما صرف الجموع صعد إلى الجبل منفردا ليصلي. ولما صار المساء كان هناك وحده. وأما السفينة فكانت قد صارت في وسط البحر معذبة من الأمواج لأن الريح كانت مضادة. وفي الهزيع الرابع من الليل مضى إليهم يسوع ماشيا على البحر. فلما أبصره التلاميذ ماشيا على البحر اضطربوا قائلين أنه خيال، ومن الخوف صرخوا. فللوقت
كلمهم يسوع قائلا تشجعوا أنا هو لا تخافوا. فأجابه بطرس وقال يا سيد إن كنت أنت هو. هذا المقطع بمرقس 6 ما موجود اللي راح أوعظ عنه اليوم. المقطع الأول اللي قرأته موجود، لكنه استشهدت بمرقس 6 لما حكيت لي أنه بها توضيح أكثر عن هذا الجزء. لكن اليوم بما أنه راح أحكي عن الجزء الثاني فراح أكمل من متى 14 عدد 28. فأجابه بطرس وقال يا سيد إن كنت أنت هو فأمرني أن آتي إليك على الماء. فقال تعال. فنزل بطرس من السفينة ومشى على الماء ليأتي إلى يسوع. ولكن لما رأى الريح شديدة خاف، وإذ ابتدأ يرى صرخ قائلا يا رب نجني. ففي الحال مد يسوع يده وأمسك به وقال له يا قليل الإيمان لماذا شككت. ولما دخل السفينة سكنت الريح، والذين في السفينة جاءوا وسجدوا له قائلين بالحقيقة أنت ابن الله مبارك اسم يسوع. هاليلويا. في الجزء الأول إذا تتذكرون وياي راح أعيد شوية نقاط. حكيت وقريت العجائب اللي يسوع صنعها، صح؟ العجائب اللي يسوع صنعها. وحكيت عن جزء اللي فيه بالهزيع الرابع يسوع يأتي ماشيا على الماء، وكيف انه لما دخل السفينة هدأت الريح والعاصفة هدأت. وأيضا حكيت أنه لماذا ألزم التلاميذ أن يدخلوا في السفينة، لأنه حكينا أنه 15 أو 20 معجزة من المكتوبة بالكتاب المقدس يسوع كان صنعها أمام التلاميذ، ولا زالوا في هذه المعجزة يسألون من هذا؟ من هذا اللي عنده هالشكل قوة؟ فكان يسوع لازم يدخلهم بالسفينة ويجتازون بالعاصفة حتى يعرفون منه هو يسوع. وهواية مرات اليوم احنا نشبه تلاميذ يسوع. وهي مرات لما اخر معجزة تعرفون شنو كانت اشباع الجموع بالخبز وبالسمك. وحكيت انه هواية مرات الرب لما مد يمينه بالبركة ما عرفنا منه هو. وهواية مرات لما شفانا ولما باركنا ولما عطتنا ولما كان معنا ما عرفنا منه هو. فكانوا التلاميذ يحتاجون انه يدخلون في العاصفة. لما دخلوا في العاصفة تعرفون بعد العاصفة صاروا يحملون المرضى. أول شيء هنا بهذه القراءة أعلنوا أنه أنت هو ابن الله. هسه عرفتوا؟ إلا لما تدخلون بالعاصفة، إلا لما تجتاز بالريح والصعاب حواليك راح تبدي تعلن أين أنت يا ابن الله؟ بالحقيقة أنت ابن الله. فكانوا يحتاجون فعليا لعاصفة. وهي مرات راح تسأل يا رب أنا ليش بهذه الظروف؟ يا رب أنا ليش سمحت أن أكون في ضيقة؟ ليش سمحت أنه مرض يجي على حياتي؟ ليش سمحت أنه لعنة تضرب حياتي؟ ليش سمحت ليش يا رب ما حميتني؟ ليش؟ اليوم جواب الرب لك أنا صالح يقول الرب. لما تجتاز بالعاصفة ولما تكون بالضيق الرب عنده رسالة خاصة في حياتك، والرب يريد يبني إيمانك ويريد يحول إيمانك من إيمان هزيل، إيمان ضعيف، إيمان بلا قوة، إيمان ما به أي طعم، إلى إيمان قوي، إيمان مشبع، إيمان به مثل التلاميذ تفتن المسكونة. إذا ما تدخل بالعاصفة وإذا ما تشوف يسوع هو المنقذ، إذا ما تشوف يسوع يأتي في آخر لحظات في الهزيع الرابع قريب من النهار قريب من الصبح ويعلن كوكب الصبح المنير النور على حياتك، ما راح تكون تلميذ حقيقي ليسوع. اليوم إذا سألت الرب هذا السؤال هذا هو جواب الرب لك، لأنه أنا الفخار الأعظم يقول السيد الرب، لأنه أنا اللي أجبل في حياتك، وأنا اللي مرات أدوس بإيدي، وأنا اللي أسمح مرات إنه الضيقات تألمك، أسمح. لكن تعرف لما أدوس بإيدي على هذا الفخار العظيم، على هذا الفخار، لأنه أنا الفخار العظيم، أنا أصنع منك شيء جديد. قابل تدخل بالعاصفة. الجزء الأول هو ألزم التلاميذ أن يدخلوا في العاصفة. تعرف
دواخلي وطريقة تفكيري ومدى إيماني هو اللي يلزم الرب واللي يخلي الرب أنه يسمح أنه تجتاز في عواصف وتجتاز في ضيقات. ومرات مو مرات، دائما لما الرب يسمح بالعاصفة هو حتى يبنيك، حتى يعلن عن ذاته، حتى يعلمك ويعرفك من هو. فآمن بالرب وقول للرب يا رب أنا أشكرك وإن كنت في مركب عاصفة حوالي والأمواج تلاطم يمين ويسار، ولو شراع مركب راح ينكسر، لكنه بما أنه أنت قائد المركب أنا موافق يا رب أن أكون وياك بهذه السفينة. أمين؟ هاليلويا هاليلويا. إذا أول شيء فهمنا أنه لماذا ألزم التلاميذ أن يدخلوا في السفينة. هذا الموضوع اللي فات، الجزء الأول من هذا الموضوع. نجي على اليوم على كلمة بالعدد 22. أول كلمة: يسبقوه إلى العبر حتى يصرف منه. حتى يصرف منه. أكو قائد يصرف جموع؟ أكو قائد يصرف جموع؟ ناس حواليك يا يسوع بعد شنو تريد؟ واحد من المفسرين كتب في ذاك الوقت لما يحكي عن التاريخ اليهودي قال انه ارادوا ان يملكوه في ذاك الزمان، ويسوع قصد انه يرسل التلاميذ ويصرف الجموع ويبتعد على الجبل ويصلي. جيت اسال ليش يا رب؟ ليش يا رب الجموع حواليك يريدون يملكوك؟ تقريبا هذا اليوم يشبه يوم وصلنا، يوم وشعنا، تجي تصرف الجموع. ألزمهم أن يصعدوا إلى السفينة ويعبروا إلى العبر، حتى أنت تصرف الجموع وتطلع للجبل تصلي. حكينا شنو المعجزة اللي قبل هذه؟ شنو المعجزة؟ إطعام وشفاءات وإخراج شياطين، صح؟ يا ترى هذول الجموع ليش رادوا يملكوه؟ أكل ببلاش، سمك مال سمك، يعني مو أي أكلة اللي كانت خبز وسمك، ما أعرف إذا مسقوف ولا هم مسقفون. بعد شنو أريد؟ إذا أكو ملك يوزع لي بس أفتر وراه ويوزع لي أكل ببلاش. فتفهم من هذا إنه الناس اللي كانوا يتبعون يسوع في ذاك الوقت كان أكو دوافع خطأ جواهم. هالشكل الناس يسوع يصرف. تعرف ليش؟ لأنه كان يريد أنه يعلم تلاميذ بهم ينشر المسيحية وينشر اسم المسيح المصلوب فتى الله القدوس في كل المسكونة. واللي كانوا رايحين ورا المسيح لأنه محتاجين أنه يأكلون منه ببلاش، هذول كانوا يحتاجون أنه ينصرفون. إذا نوعين من الدروس: أكو قادة يحتاجون أنه يدخلون بالسفينة ويجتازوا العبر ويجتازون في المشاكل وفي الضيقات، والسفينة تتلاطم بهم حتى يعرفون من هو يسوع. وأكو ناس يحتاجون أنه يحكي لهم دوافعكم غلط، ابتعدوا عني، لما تعرفون منو أنا هذاك الوقت تفضلوا تعالوا عن كل شيء، لأنه أنا سأصلب، لأنه رسالتي أكبر من أنه أنا جاي حتى بس أشبع. واليوم دوافع الناس اللي تجي ليسوع كثير. أنا سامع عن شباب يروحون للكنيسة حتى يدورون بنات. سامعين؟ سامعين ولا خيال؟ لا خيال؟ أنا شوي صريح، ما أدري يزعلون الشباب ما يزعلون، ما أعرف. أنا زي ما أعرف ما يتزوجون زين. أنا سامع عن بنات أمهاتهم يجيبوهم بالقوة للكنيسة. شنو رأيكم؟ أكو؟ بلكي اليوم يعني زين كنيستنا صغيرة بس يعني بلكي اليوم أكو العريس المناسب. شنو رأيكم؟ أكو ولا أنا غلطان؟ أكو ناس بس لما مرضى يجون كنيسة. سمعوني أنا ما أحب أوعى واحد، ما أحب أحكي واحد. أكو ناس بس لما مرضى، أكو ناس إذا أتوسل بيهم ما يجون كنيسة. بس إذا مرضى أول واحد لك جاي، من أصحى الساعة 6 للكنيسة لك جاي. محتاج اليوم شيء من يسوع، ما حد حصل، ما راح تعرف. فصرف الجميع. اللي جاي عند رجلين الرب راح يلاقي الشفاء وراح يلاقي الشفاء
واللي جاي عند رجلين الرب راح يلقي حاجة القلب، وراح يلقي كل اللي جاي حتى ياخذه من الرب. واليوم الرب ما راح يصرف الجموع، لأن الجموع اللي جاية هنا جاية لأجل اسم يسوع المسيح. امين. وكل من جاي لهذا المكان لانه سينال من الرب، من مجد الرب، لانه جاي حتى يعظم اسم الرب، ثق انه ربك والهك سيتمجد. امين. هللويا هللويا. نجي على بطرس، وهذه مكتوبه باعمال أعمال 42 و 43، ما تحتاج تفتحوها. بطرس كان يعمل أعمال عجيبة وغريبة. بنفس هذا المقطع لما تكمل راح تشوف إنه يسوع كانوا يجتهدون حتى يلمسون ثوب المسيح. بطرس تعرفون شنو صار فيه لما أخذ مجد المسيح عليه؟ لما أخذ قوة البنوية، كان لما يجتاز في شارع يجيبون المرضى على الأسرة ويضعوهم، لعل خيال بطرس يلمس هؤلاء فيشفون، لأنه قوة ومجد المسيح صار في بطرس. تعرف ليش؟ لأنه اجتاز في هذا الضيق، ولأنه الوحيد من التلاميذ اللي احنا اليوم اغلب الوعاظ لما يحكون يقولون بطرس لماذا شككت؟ صح؟ بس اغلب التلاميذ ما جرأوا يخلون رجليهم ويمشون على الماء. بطرس كان الوحيد اللي جرأ انه يطلع من دائرة الأمان. كان الوحيد اللي جرأ يطلع من الدائرة اللي تحميه، لأنه رأى يسوع ماشيا على الماء. اليوم هواية ناس قاعدين مكانهم ويخافون يشتغلون، يخافون يتوجهون نحو المسيح. تعرف ليش؟ لأنهم مرتاحين بالسفينة رغم أنهم تلاميذ. اليوم تعالوا قل للرب أنا محتاج أخذ خطوة الإيمان اللي مثل بطرس. أنا محتاج أخلي رجلي برا السفينة، محتاج ألمس الماء، أشوف مثل بطرس الذي تحدى الطبيعة وقوانين الفيزياء ومشى على الماء. تعرفوا هواية أمور مرات بنفكر بها بالعقل البشري نقول هاي مستحيلة، بس مرات نجتاز بها نقول لأنه الرب معنا. واليوم محتاجين هذا النوع من الإيمان يا شعب الرب. اليوم محتاجين إنه نخلي رجلنا برا السفينة، محتاجين نقول كفانا قعودا على هذا الجبل. شعب إسرائيل 40 سنة كانوا يلفلفون بالبرية بدون ما يوصلون لنتيجة، لأنهم لم يتعلموا ما أخذ. شعب لا يستحق أن يدخل أرض الموعد. اليوم تعالوا خلي رجلك برا السفينة. اليوم تعالوا خلي رجلك في مكان يبدو أنه هو عدم إيمان، يبدو أنه هو عدم أمان، لكن تعرف كل الأمان في الرب يسوع المسيح. دليل كلامي طول ما بطرس كان يباوع على يسوع كان يمشي على الماء، فمشى على الماء. الكلمة تقول أنت سقط، مو سقط، أنت غرق. شك. ليش شك؟ عندما نظر الأمواج ايش بيها؟ الأمواج عالية، زي من قبل الأمواج كانت مو عالية لما كان يمشي على الماء. لو ولا من خلى رجله هي صارت عالية ولا هي كانت عالية؟ فهموني، هي أصلا كانت عالية. ليش مشى أول مرة وبعدين غرق؟ لأنه حول عيونه من يسوع المسيح إلى المياه العالية. فلما تباوع على مشاكلك، لما تباوع على مرضك، لما تباوع على ضيقتك، لما تباوع على الاضطراب اللي حواليك، راح تغرق بالمشاكل وتغرق بالضيق وإبليس يدوس على حياتك. لكن وانت بالمشاكل وانت بالضيق وانت بنفس الوضع، تذكروا الامواج هي كانت اصلا عاليه وعاتيه، وهي كانت كافيه انه تغرق سفن، لانه كانوا التلاميذ بالسفينه خايفين، ابدا ما كان امان. لكن لما باوع على يسوع وكأنه هذه الامواج ما لها اي قوه، وكأنه هذه الامواج متى ان يشيل بطرس. واليوم احنا بنفس الوضع. لما نفتح الأخبار التلفزيون والإنترنت ونتفرج على كل شيء حوالينا، شو نقول؟ الأمواج صارت كثير عالية يا رب. لما أفتح الكتاب المقدس أشوف يا ابني أعطني قلبك ولتنعم عيناك توفيق. لا تخف
تخف لا تتلفت لأني إله. لا تخف لا تخف، أنا وياك. بطرس اجتاز في هذا الاختبار. بطرس شاف انه يقدر يمشي على الماء، يقدر يمشي على المشاكل، ويقدر يمشي بجانب الامواج وهو رافع راسه وما خايف انه يغرق، لانه كان ينظر الى يسوع. اليوم تعالوا قول للرب ساعدني انه احول عيوني. تعرفون انا مرات عكس بطرس. بطرس من طلع من السفينه كان عيونه على الرب، وبعدين وين باوع؟ على الامواج. احنا مرات بالعكس قبلنا الرب واخذنا الرب في حياتنا واسمعنا مسيحيين وتلاميذ الرب ندعى، لكنه حولنا عيوننا بعكس بطرس، بدل ما من يسوع الى الماء صرنا من الماء الى يسوع او العكس. واحد فينا يجتاز بعكس الاخر. تشوف واحد ماشي بمشاكل وضيقات لكن في قلبه سلام عجيب، وتشوف واحد اخر اقل مشكله ما يقدر يتحملها، اقل ضيقه يقول انا تعبت، انا هلكت، انا ما اقدر. اليوم تعالوا ارجع، تعالي وارجع وباوع بعيون الرب. تعرف ليش؟ النقطه الثانيه، لانه يسوع هو سيد الحدث، لانه هو الاله المتسلط على الطبيعه ومتسلط على البشر، ولانه هو القادر على كل شيء. بطرس كان يمشي على الماء لانه يسوع اعطاه انه يمشي على الماء، لانه امن وراى يسوع. لكن يسوع كان يمشي على الماء لانه هو خالق الماء، ولانه هو من وضع قوانين الفيزياء والكيمياء والعلم اللي تحب تخليه، علم الفلك، علم الرياضيات. شنو العلم اللي تريد تخليه؟ لانه هو خلق هذه القوانين، فهو اعلم، فهو اسمى. واحكي لك مهما كان الشيء اللي تمر به، آمن انه يسوع اعلى واقوى، آمن انه يسوع هو السيد. خلي اسم مرضك وخلي اسم ضيقتك شنو هو، عوز، جوع، ضيق، اضطراب، مشاكل زوجيه، مشاكل مع الاولاد، شنو اللي بيك؟ شنو اللي بيكي؟ ثق انه يسوع اعلى، ثقي انه يسوع اقوى. لكن احتاج انه اسوي عكس بطرس، من يسوع للامواج. انا عايش في الامواج وشايف الامواج، احتاج ارجع واباوع على يسوع. فيقول اسكت ربكم بكل عصر. الله يقول امين. امين. الله باسم يسوع، الله باسم يسوع. فبدأ يسوع يمشي بطرس على الماء. فلما حول بطرس عيونه من يسوع شنو صار؟ اتفقنا؟ فماذا فعل بطرس؟ فبطرس صرخ يا رب نجني. هل نحن بهذه الأيام محتاجين أن نصرخ يا رب نجني؟ هل مثل بطرس حولنا عيوننا من يسوع إلى المشاكل؟ فنحتاج أنه يسوع يمد إيده وينشلنا من الغرق. مرات ماكو قوة تقدر تطلعنا من الأوضاع اللي إحنا فيها غير اسم يسوع بس. تعالوا وياي اليوم اصرخ لملك الملوك. تعالوا وياي اليوم اصرخ لفتى الله القدوس. تعالوا وياي اليوم اصرخ للاسم الذي هو فوق كل اسم. تعال اصرخ للدم اللي يطهر من كل خطيئة. هو قادر أنه يرفعك، قادر أنه يشفيك، قادر أنه يعبدك، قادر أنه يقويك. في وسط مشاكلك، في وسط مرضك، في وسط ضعفك، في وسط خطيئتك، في عدم اطمئنانك، في كربك، في سحقك، اكو ناس مسحوقين تحت آلام إبليس. قل يا رب أنت قادر أن تمد يمينك وتنشل مثلما نشلت عبدك بطرس. آخر شيء فقال له يا قليل الإيمان لماذا شككت؟ واتفقنا احنا مو أحسن أخاف بطرس طلع من السفينة، احنا حتى هاي ما نسويها، فما حدا يقول بطرس شك، لا احنا حتى هاي ما نسويها. ولما دخل السفينة سكنت الريح، والذين في السفينة جاءوا وسجدوا
له قائلين بالحقيقة أنت ابن الله. صرخوا أمين. لما يسوع نشل بطرس مسك من إيد بطرس وجابه وأدخل السفينة إلى مكان الأمان اللي هو به. هسه السفينة صارت تفرق، مو أمان زائف في وسط عاصفة تلاطم. هسه صار يسوع ساكن في هذه السفينة، تفرق كثير صارت، نفس الهيكل نفس المكان نفس العاصفة، لكن يسوع يجي يخلي رجله في هذه السفينة، فكل القوى تهبط، ولا شيء يبقى شامخ أمام قوة يسوع. تعالوا قول للرب: يا رب سفينتي مو أمينة، يا رب أنا أحتاجك بعائلتي، أحتاجك بشغلي، أحتاجك بكنيستي، أحتاجك في ضيقاتي، أحتاجك يا رب. سفينتي تبدو آمنة. تعرفون أكو ناس، أنا كتبت شوية أشياء أنه مرات أنا بسبب الأمان الزائف، مرات ناس اتكال على المال، مرات ناس اتكال على الشكل، مرات ناس اتكال على الشغل، اتكال على الأصدقاء، اتكال على الكنيسة، اتكال على القسيس، منو ما كان شنو ما تريد املأ الفراغ الآتي. الاسم اللي تريده خليه انه انت متكل عليه. سفينتك مو أمينة. خلي يسوع ينشلك ويجي وياك بالسفينة ويدخل وياك، فالبحر يطير لأنه هو فوق كل شيء. كل شيء مستطاع عنده. هو قادر أنه يغير الأمواج إلى مياه هادئة. وباسم يسوع كل من عايش في ضيقة اليوم يحل، وكل مرض يشفى باسم يسوع المسيح. كل عوز، كل اضطراب، كل مشكلة اليوم نجي نخليها أمام هذا الإله العظيم اللي العاصفة تطير. تعال وياي وصلي هذه الكلمات. قل: يا رب أنا محتاجك، يا رب أنا محتاجك بسفينتي يا رب. الأمان اللي أنا بيه يا أمان زائف يا رب. الأمان اللي مبني على أشياء من العالم أمان باطل، أمان قبض الريح. كل الأشياء حوالينا تتحرك يا رب، لكن أنت ثابت يا سيدي. فاتكالي عليك يا رب. تعال وأسس كلمتك وحقق في حياتي باسم يسوع. تعال أعطيني يا رب أنه أكون وياك. تعال أعطيني يا رب أنه أكون وياك يا رب في السفينة اللي أنت تختارها يا سيد. لما تأمر أن أجتاز إلى العبر سأطيع يا سيد. راح أجتاز رغم أنه أكو عاصفة، لكنه أنا متكل عليك يا رب. أنا متكل على الأمان اللي فيك يا رب. أنا متكل أنه أنت كنت جالس وتصلي إلى أبا الآب. أنا متكل عليك يا فتى الله القدوس أنك قادر على كل شيء. سكت المياه يا رب، سكت العواصف يا رب. انطيني يا رب أنه أرجع وأنظر إليك فيا رب أشوف الأمان رغم العاصفة. ممكن أكون يا رب في وسط أمان، لكن ما أريد هذا الأمان اللي بدونه. أنا أريد الأمان اللي بيك يا رب، لأنه فيك أشعر بالأمان يا رب. أريد أن أتكل عليك وأضع كل شيء عند رجليك يا سيد، باسم يسوع المسيح. آمين. آمين.